الله يشيله حميد ان شاء الله. بس طلعت يومين من البيت قبل جاب وحده على البيت خاله وخاني وياها. اعوذ بالله اعوذ بالله، انت ايش تقولين بنتي؟ حميد ما يسوي هيك شيء. خاله الخاطر الله لا تدافعين عليه، هذا بدون شرف. انا شفتهم بالبيت سويه اثنيناتهم. الله يا الله، لا اله الا الله. اعذريني بنتي، هاي كلها صوتي. وانت شاليك خاله؟ ليش بنتي؟ اني تمرضت انت اجيتي يمي، وذيك الحقيرة هي اللي طلعت زوجك من الطريق. انت شنو ذنبك خاله؟ حتى لو انت ما تتمرضين انا جيت اروح على القرية وهم كان يجيب وحده على البيت. هذا حرام عليه والله، الله ما يوفقه. خير منو هذا؟ اوف اوف. تفو، واسفة عليك حميد، ما عرفنا بك انت هيجي طلعت، انت سودت وجهنا. الله يسود وجهك يا حقير. خالة اوقفي، لك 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 لك، ولا تفلين بوجهي. لا اله الا الله، الموضوع مو مثل ما تفكرون، اكو سوء تفاهم. صيحي لي زينة. معصبة كلش، بعدين احجوا. خالة فدوى اروح لك، انا ما غلطت ترى. صيحي لي زينة. زينة زينة. انت بيا وجه تجي هنا بلا شرف، ولي منا، روح يلا روح. ليش زينة روحي، انت قبل ما تضربيني سمعيني، انا وذيك البنية ماكو بيننا شيء. لا تتعب نفسك على الفاضي حميد، منا ورايح لا تشوفني ولا اشوفك، افتهمت؟ زينة باعي وداعت زهراء، اقسم بالله هي اللي هجمت علي وتحرشت بي، صدقيني، بس اني والله ما انطيتها وجه. اني اصدق اللي اشوفه حميد، روح منا يلا. زينة، بس باعي، اني بحياتي كلها حتى بحياتي هيك ما مباوع بوحده. يلا بعد ماكو بيت حميد، انت هدمت هذا البيت من زمان دمرته، باكر راح ارفع عليك دعوة طلاق. يلا ولي يلا ولي، ما اجي. اذا ما تجين انا ما اروح منا، تمام؟ ما اخطي خطوة منا. دي يلا اشو قاعد لك هنا وما اتحرك الى ان تصدقين كلامي وتجين وياي على البيت. انا راح ابقى هنا قاعد وما اروح ولا مكان. انت ايش تقول حميد؟ ها شنو يعني؟ إذا هي ما رجعت تبقى قاعد أسبوع هنا؟ إيه أبقى أسبوع هنا، لو سنة هم أبقى، وما أتحرك لكم منا، وما أخلي ولا شيء بحلقي، تمام؟ ليش؟ لأن أنا انظلمت وما لي ذنب. يبو، أخاف أنت هم راح تسوي إضراب عن الأكل. إيه إذا هي تريد هيك أسوي إضراب عن الأكل، تمام؟ وراح أبقى هنا، ما أتحرك ولا أروح. سوي اللي تريده حميد، خلصت السالفة لهنا. فوتي خالة. اخوان سمعتوا الاخبار؟ الوضع مو زين ابد ابد، الدنيا محترقه. لك ها علي كفال خير صار خبر ايش؟ شنو نارين خبرت عليه قالت اليوم تعال من وقت قلت لك من وقت. اخويا هسه لا وقت شقه ولا وقت قشمره، حميد جايب وحده على البيت من زينة كانت برا. اوه لا عيني حميد مستحيل يسوي هالسوالف. حميد جايب وحده على البيت، شنو المو زين بهذا الخبر؟ ولك ابني عبالي صاير حادث شي. تسمعوا الباقي. زينة شايفة البنية وحميد بالبيت ولزمتهم يابو، وبعدين زينة عافت البيت راحت البيت خالتها. ويلي طبعا هذا حميد يظل مخبل وما راح يعقل. لك بابا اخويا اكو شيء اسمه دير بالك على نفسك. هسه انت جايب وحده للبيت، ليش جايبها لبيتك؟ يدخلها البيت صديقك يا عيني، شلون اثول هذا الولد؟ اخويا سمعوا الباقي، سمعوا بعد ما خلصت. ومن صار هيك حميد مسوي اضراب عن الطعام حتى زينة ترجع على البيت. لا عاد هذا شقه. والله دا احكي صدق اقسم بالله، نارين خبرت زينة وهي حاكيت لها. اخوان ضروري وواجب نخلي حميد يترك الاضراب، يلا قوموا خلي نروح. حميد يم بيت خالة زينة هناك موجود. اي ما يخالف، ديروا بالكم على المكتب، يلا ركضوا على السريع. نسيب خير وين رايحين مستعجلين هيك؟ انتظروا شوية. اخويا وائل كلش مستعجلين ما نقدر ننتظر. ولك حميد شحماية قلبي مسوي اضراب عن الطعام، لازم نساعده، يلا امشي. حلوة هاي، انتظروا انا هم اجي. يا والله ما اصدق، يعني زينة شافت حميد ويا وحده بالبيت؟ صدق تحجون؟ بالضبط هيك. اصلا كان مبين حميد يسوي هيك شيء، لان اني دائما اقول مبين من عيونه نسوان شي هيك يباوع. ماما انت كافي الذنوب اللي عندك، ليش تشيلين ذنب العالم همينه؟ بلكي ماكو هيك شيء، بلكي اكو شيء ثاني. بنتي انت من كنت صغيرة وقعتي من الكاروك على راسك، وبوقتها قلت ما بيها شيء، زين هسه يلا حسيت اكو شيء براسك، لو مديتش للدكتور احسن. والله ابد ما كان الي واهس اضحك يا ست حسنيه. كلش كوميدي يا ماما، معليش بالعالم، لا تشيلين ذنب العالم، كافي عاد. لعد نارين شو تقول؟ حميد جايب نور على البيت وانت لهسه تقولين بلكي ماكو شيء، تردين لحد ما يصير عندهم اطفال يلا ترتاحين؟ استغفر الله. زين زينة خطيه سوت. هي شو تسوي؟ طبعا عافت البيت. اويلي اويلي اويلي، اسخام هاي اصلا دراما حزينة. بعد اكو خاله زينة راحت البيت خالتها لان هي زعلانة من حميد، وحميد مسوي اضراب على الكل قدام بيت خالتها. وليش اضراب عن الطعام ها؟ وحميد راح يبقى هناك لحد ما زينة تسامحه وترجع وياه للبيت او يبقى هناك. بنات والله اني كلش صار عندي فضول، اني راح اروح يم بيت خالة زينة. اني هم جاية. انتظريني صفية، انا هم راح اجي. اني هم جاية. ماما جيبي جنطتي هم. جنطتك يمي.